وياكم وياكم. قال كلنا كلنا ما في مثلنا، في بيت صويلح بالمحبة جمعنا. الله معانا واحنا مع الله، صافي هوانا والعزيمة بالله. ليلنا الغيمة السوداء اجنا بنقول خير ومطر، لغرقتنا سيولها عرض وطول. طب بحر. الفلوس الفلوس تغير النفوس، منها وشرها دايم فريجنا محروس، فريجنا محروس. جاري مني ويدي بذراعه بذراعه، راينا يبقى راي الجماعة الجماعة. وجاري مني ويدي بذراعه بذراعه، راينا يبقى راي الجماعة الجماعة. فريج صويلح ما بدله بالذهب شيمة بقيمة أو طيب وغصب. فريج صويلح ما بدله بالذهب شيمة بقيمة أو طيب وغصب. بن دردور بيدفع 40 مليون حق ابو صالح علشان يشتري الفريج، واحنا اذا ما تحركنا اليوم راحت علينا كل اللي فكرنا فيه ان احنا نسوي ناطحات سحاب بتروح لبن دردور. علشان هيك يا عم بن نقدي انا بقول لك هالثروه ما لازم تروح من ايدينا ابدا. حل واحد عندنا، المحامي هو اللي يعرف يحوسها ويدوسها لما ياخر البيعة واحنا اللي مستفيدين، ولا راحت منا هالبيعه رحنا كلنا ضعنا. ما في غير هالحل. واي ريحة اللحوم دشت بخشمي. خلاص انا بعتزل لمتى خياش صابون رقي لحوم عشرج يقط، خلاص ماكو ريحة ما دشت بهدومي، ثيابي كلها ريحة. شنو هذا؟ اوه يا الله يا كريم عفوك رضاك يا رب. شلونك؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمري غرض خدمة كل شيء عندنا، حنة لهوم يقط عشرج اللي تامرين فيه. ايش دعوة ما عرفتني؟ أنا منال بنت عمك. قلت هالصوت صوت منالو. منالو هذا انتي؟ إيه. ما شاء الله تغيرتي فوق حدر. شفت شلون؟ العباية والملفع وايد غيروني صح؟ وايد ستر، اصلا العبات والملفع حق البنت وايد زينة، بس لو تلبسين بعد بوشية وهذه مظلة السيارات اللي مطلعتها سحبيها داخل ان شاء الله. احسن من اول. وين قبل تمشين ويا راسك مقصمه شي تقول راس قدو يمشي كذي مفرعه كذي احسن لك. يعني عجبتك؟ الستر وايد زين. امري منال غرض خدمة اي شيء انا حاضر. لا انا ما ابي شيء، انا قلت امرك هني واكلمك واشوفك. لا انا اجيكم البيت عند عمي بعد شو عند خالتي نقعد كلنا ونسولف ويا بعض. لا انا قلت احاكيك بعيد عنهم احسن. ها ايش بغيتي؟ بغيت اقول لك ان الدشداشه والقطره وايد حلوين. لا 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 that's قبل يا منال، لان style ي بدا يتغير، قمت اقط القحفيه اقط هذا، والحين بتروحين ولا شلون يا منال؟ لا الحين الدشداشه هي اللي style، ولبس الشباب المايعين اللي هالايام هذا صار that's قبل، الحين شي شكلك وايد حلو. مشكورة يا منال، اي شيء تبينه قول حق جاسم اخوك ياخذه من عندي او خالتي، وانا مستعد من عويناتي الثنتين اجيب لكم للبيت. يعني ما تبيني امرك؟ ولا اشوفك ولا اشوف رقعه وجهك هنا بالفريج يا منال، عيب الوقفة بالسكيك. دش بيتكم يلا يلا. صالح صالح. هلا هلا اخوي. في وحده قاعدة بالكافيه اسمها خزنه. خزنه؟ ايه، اعطتني هالموبايل وقالت بدق عليك الحين بتحاكيك. يلا السلام عليكم. ومن تطلع هذه خزنه بعد اللي تعطي موبايلات؟ كيفك؟ انت شنو مسوي عند مخزن بيت بابا كبير؟ خراتني خراتني. خراتك ها؟ انت شنو مسوي هني عند مخزن؟ قول شنو مسوي؟ قاعد العب انا وصويلح لبيته. لبيت ها؟ انت يزحك علي انا؟ انا في مخ، انا بابا في مخ، انا اعرف هذا كله كلام. شوف مرة تاني إذا أنا أشوف أنت قاعد هني يمشي مشان هذا جنب مكان هذا ها؟ أنا أقول مشان بابا كبير سوي big big problem. الحين كذي صويلح يصيدني ويحيي الميت قبل يشك انت. اسمع كلام انا، انت لازم يمشي من هني، ما يقعد هني مرة ثانية، سمعت؟ يلا قوم قوم، ما اشوف انا هني، يلا. Hi, what do you have? شوف يا سيدي، احنا عندنا شده وشلاوي وقلب وخبز بصل، واخد بال حضرتك، وقاش وبجله ونخي، دول اللي موجودين. In future ان شاء الله جلو كباب. بس الحلو بقى حضرتك عندنا حلو ما حصلش، يعني عندنا حلوى مسقطيه وزلابيه ولجيمات وشاي درزيني وليمو، واخد بالك. ان شاء الله باذن الله كله موجود ان شاء الله. Okay, I want نخي. ايوه. And بجلة. ايوه. And الجواد. لا لا، لجيمات. لجيمات. الله يخرب بيوتكم، نسيتوني ايام باريس. يلا. شلونك؟ شو اخبارك؟ الو هلا خزنه. لا الريس في الصاير مو قوي، كنت بالصاله الفوقية بنزل الصاله الحدريه. ايه لا الحين كان الشيء داري. ايه ها؟ لا الحين انا بقعد على الغرفة مالتي في البيت عشان احاكيك على راحتي. ايه انت الحين ما قلتي لي كل يوم عندك التليفون شو له؟ يعني message؟ لا لا تطرشيلي بلوتوث. ايش عندك تطرشيلي كل يوم بلوتوث وكل يوم تحاكيني؟ انت شنو تبين مني؟ ايه لا يعني ايش قصدك من هالكلام؟ ايش قصدك؟ الحين فهمت ليش انت تدقدقين علي. ايه ولا انا اقول شو تدقين علي؟ صويلة صويلة شنو صويلة شنو هذا؟ شنو هذا انت كله قرقر قرقر تلفون؟ قوم يلا قوم قوم، روح دكان في زبون كثير. روح انت مكان الدكان، في نفرات هذا يسوي هذا شغل داخل الدكان، في نفرات. قوم روح دكان احسن، في زبون كثير، انا ما يدروا. هو قاعد مكان يسكت بس. انا الو ايه هلا. لا هذا الطباخ مالنا جاي يقول لي شنو تبي اسوي لك غدا. شنو؟ انا طباخ؟ سويلك قوم روح احسن. كومار تسوي كلام واجد، هذا نفر مهم داخل هذا. انا ما اقدر اروح، انا ما اقدر اروح، انا لازم اطبخ بعد شوي اذان ظهر، بعدين بابا اقعد اسوي جنجال مشان انا. شنو طبخ صايدنا كله مموش ومشغول، ايش قاعد تسوي انت؟ الو ما علي، الفاتورة علي انا. ادري انك بنجاخ بس شو اسوي فشله، مو اذا سكيت ما اعرف ادق عليك، لازم تدقين علي. سويلك قوم احسن لك روح بس. هذا لا مو الطباخ، هذا المربي اللي رباني وانا صغير، اللي يحطني بالعربانه ويدزني. إيه لحظة ترى ما اعرف احط هذا اللي يسكتونه الصامت. سويلك قوم احسن لك. انت قوم، ايش تبي؟ قوم روح دكان في زبون. ماكو دكان زبون ما يبي، انا ما يبي يبيع، كيفي؟ انا مكرب كيفك؟ ما يبي يبيع. زين صير خير سويلك، يلا كم صير خير. تت الو. لا لا لا، هذا العتوي اللي انا مربيه قاعد يلعب بالدار، كشيته عن الفيديو والتلفزيون مالي. انا هلا يصير قطوه. لا لا. انا صير قطوه. هذا الكاسكو، الكاسكو. صير خير شوي، صير بعدين صير خير. انا روح علي، انا روح. الكاسكو مالي لسانه طويل. ايه، مدربه شلون يتحكى ويضحك، ساعات يضحكني، يرد علي بكم سالفة. الحين انا ما علي من هالربربه، قولي لي انت سالفتك، كل يوم معطيتني موبايل وكل يوم تسمعيني شعر، شنو؟ صج؟ انا الو الو الو، إيه رجع الريسفس، ما ادري ايش فيه، يروح ويرجع. انت وينك في الحين؟ قاعد بالصاله. ايه لا، بالبيت، حاط وحدة التكييف الكنديشة تكفخ بوجهي وقاعد اكلمك. ايه لا لا، طبخي لنا وطرشي لنا اكل. لا يبا، شو تطرشي لنا اكل؟ احنا كل يوم نطبخ وعندنا طبابيخ ونسوي جميع انواع الاكل. مصدقك؟ اقدر اطلب بالتليفون ويجيبوا لي للبيت؟ ايه، المطاعم اي اكله تبيها تتصل عليهم يوصلون لك اياها للبيت. الله، كان زين يا خزنه، مستديش مشتهي اكل هذا اللي صورتها بالشوارع البلية، الخبزة الايرانية اللي فوقها زيتون وجبن وطماط. ايه هذه الله، ولا تدري شلون؟ ماكل صمونتين اللي داخلهم تقول تاير سيارة، هذه الصمونه العودة اللي ما تدش من الباب اللي صورها بالشوارع. اي ودي بوحده. وين الاستاذ سمير؟ وين الاستاذ سمير؟ عم بن نجدي، اتفضل استريح حبيب قلبي، هو وعدني انه هيدفع لك كل الايجارات المتاخرة. انا ما سالتك عن الايجارات، هو موجود ولا مو موجود؟ موجود موجود يا عمي. خلاص روح نادى. حاضر يا عمي حاضر. أنا في دجاجة، وفي الدجاجات ما حامي على حد. اقطع اجازتك وحاسني عدل، ترى ابو صالح ببيع الفريج البندردور. عطني نص دينار. اقول لك ابو صالح ببيع الفريج البندردور وسوى 40 مليون، تقول لي عطني نص دينار؟ انت عطني نص دينار مالك شغل. هذه 5 دنانير، هاك. اكل بنص ورد لي الباقي. بكم؟ بنص. يعني مش بدينار؟ ويلا عطني مقفاك. سكر الباب وراك. تحكي الحين. اللي ابي منك بشيمه بجيمه تبعد بندردور عن ابو صالح، هذا اللي ابي منك. اول شيء خلينا نفتح ملف. لا تقعد تطقطق لي في هذه وتسوي روحك راهي، علمني ايش بتسوي. اول شيء ايه، وهو بندردور مو خطب بنتك خزنه لولده؟ خطب خزنه لولده، والبنت ما بقته، ما تواطنه، ما تبيه، قلنا لهم ما عندنا بنات للزواج. الحل انك تخليه يخطبها. اقول لك البنت ما تبيه، تقول لي خليه يخطبها، شلون يصير؟ انا اقول لك خليه يخطبها، و يخطبها نص الليل. انت شارب شيء؟ انت ايش عليك؟ مو تبيني اودر لك؟ ها؟ لازم تنفذ كلامي بالحرف الواحد، واذا ما خليته يغرق بغبه ما اكون انا سمير المحامي. عندي التلفزيون، شو ما عندي؟ لازمه مدور تلفزيوني على الطوفه محطوط، وسماعات 5، يجيني الصوت من ورا. ايه، واسمع بهالسماعات حق الافلام كله طايح لي افلام. ايه لا لا، في اقعد انا. الو كمل. نمونة النغمة. كمل كمل. علام صوتك تغير. كمل، كلها مع ال digital surround system. كمل. اهدي. ماكو احد، ماكو احد، انا بس كذي قاعد اتدرب احكي مع العالم. لا تكذب، أول مرة تكذب فيها يا صويلح، ومن عليه؟ علي أنا يا جدك اللي ربيتك على قول الصج. زين كذي طاحوا علي. قايل لك انا اهبه احط تليفون اهبه، خل اسوي له اغلاق. خوش نمونه. هاته. سويت فيه. هاته بس هاته، انت هاد شغلك وقاعد تحاكي بنات خلق الله بهاللي ما ينطر، ما لهم والي هذولا. وين اهلها؟ من تحاكي؟ من تحاكي؟ لا لا لا، حاجي يدي، انا ما قلت شيء غلط بالتليفون. اللي هذه اولها تاليها غلط بغلط، ما يجوز يا صويلح تحاكي بنات خلق الله ما لهم والي، اهلها يدرون انك تحاكيها. لا لا لا، اكيد ما يدرون، شلون يدرون؟ هذه العن. الحين يا ولدي باكر لا تزوجت وجوك بنات، ترضى صبي حاكيهم؟ لا يدي، ما حد يرضى. حتى الناس ما تبي ما ترضى على بناتها يا ولدي. اي وانت صاج. انت طول عمرك ما تطلع منك الا الزينه، شلون تخلي الشيطان يركب راسك ويشربكك بحباله يا ولدي؟ الله بالخير عمي. هلا، حيا الله معرسنا، حيا الله من جا. الله يحييك، كنت متوقع انكم ترضون، وين تلاقون احسن مني؟ لا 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 لا، شو ما نرضى، وين لاقي احسن منك؟ مال وجمال وسيم وطليق اللسان وتاجر، بعد وين نلقى مثلك؟ انزين كم تبون مهر؟ لا عاد شوف، الحكي بالمكتب عن الزواج ما يصير، تمرني بالبيت الساعة 1:15 ونتفق على كل شيء، ولا يصير خاطرك الا طيب بعد آمن. ها اكو خطبة الساعة 1:15 نص الليل؟ عاد والله انا دائما مشغول ولا ادخل بيتنا الا الساعة 1. تبي زين على زين، ما تبي كان بتهون كيفك. لا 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 لا، ما اهون، اليوم اكون عندك نص الليل. بس بعد ايش نبي احنا احسن من كذي؟ نص الليل الساعة 1:15 صار. اشوف طالت وشمخت. لا انا اقول اللي هذه اولها موبايل، باكر ما يندرى ايش بتدخل علينا بالفريج، ما يندرى اللي هذه اولها ينعب تاليها يا ابوك. شوف عمامي شلون عايشين، خوش نمونه، ممتعين نفسهم. عايشين طو عمامك، عايشين على الهيو، على الكذب، على التبذير، على الاسراف. اي الريايل مديونين بهالديره اللي فيها خير تخلي عليك ديون. عيل ايش منا مديونين؟ مديونين من هاللي حاصل بالديره، كل واحد يبي الهيو، يبي الفخفخه. يجي لك واحد معاشه على قد حاله، لابس له ساعه الماس، يقول لك ب6000 دينار، يبي يسمعني انا يا الفقير على تعاسته، على تعاسة الفقير يبني سعادته. هيو ما كله هيو، لا لا سيرها ب2200. لا وتلقى موظف دارس وموظفين بنات ورجاجيل بالجامعة، شهادة هالطول، تعب سنين وهو يبني حاله. لو بعضهم حاط له واسطة وسجل بديوان الخدمة وتوظف، ومعاشه شنو؟ الجامعي 500، ما يزيد على 500 دينار. أعطيك لي سيارة ب24,000 دينار، شو يسمونه هذا؟ هيو. بس الوحدة أو الواحد يبي يتجمل وتفرفر بالشوارع، يعني شوفوا عندي أنا سيارة زينة وهو كله خلطي أقساط لمدة 8-10 سنين على ظهره. يا كومار، نعم بابا، روح شوف من يطق الباب. حاضر بابا حاضر. من اللي جاينا هالحزة؟ يدي ظهر قايله يعني ما ودك تاكل شيء؟ ده بيت صويلح؟ بيت صويلح؟ نعم بيت صويلح. شنو في؟ الوجبه دي له. شنو؟ وجبه واكل، اكل ما يعرف اكل؟ كان يعني كان. كان يا. مشان صويلح. كان واخوات. مشان صويلح. لحظه. بابا عود. ايوه. بابا عود في وجبه مشان صويلح. ها شو وجبته؟ وجبه اكل مشان صويلح. يدي لا تخزني، انا ما طلبت ويبه. من اللي جايبها؟ هذا نفر بابتي، هذا خله يجي. تفضل تفضل. انا اقول خله يروح، خله يروح. يا فندم اديني حساب، عاوز امشي، ورايا حاجات كتير عايز اعملها. شو حسابه؟ لا الحركات دي مش عليا انا، ما تمشورنيش رايح جاي، ده انا ما دقت على راس طبول. ايش حسابه مو لما نعرف من وين الويبه من اللي طالبها؟ من اللي طالبها؟ شو حتى فصل فصل بابا. شنو هذا؟ ها في شيء وسط شيء. ها صمية حقك هذه؟ لا انا ما طلبتها هالبلي، طلبت العودة اللي نفس الصور اللي بالشوارع البلية كبر السفرة. انا الا اشوف ايش فيها هذه. يا كريم. هذه الصمونه ياهل مو كبر البلية. شنو هذا؟ طماطة وبصلة تحت، شوية خضرة ما ادري شنو. هذه شنو هي اللحمة هذه؟ لا هي لحمة فخذ ولا هي لحمة كتف. لحم؟ اللي بسطها شنو هالابيض؟ حضرتي هذا عظام مطحون وشحم ومصران. يا فندم دي برجر، برجر يا فندم، مش اي وجبة، ده برجر يا فندم. رزق القطاوة على الخاملات. كمار انشب لنا الموش. كله شوفوا، كله شوفوا وياك بالصالة، ايش حد؟ وانا شنو مال احترام يعني؟ بذبحك يا مانع. بهيجة هذه لقمة وانت فاطمة. وانت لقمة من يوم ما تزوجت يا ابراهيم. هذه غلطة غلطة. باب الباب لا يكون شرطة داق على ثلاث سبعات. منو؟ صالح. اخوي صالح، اخوي الباب مبطل، تعال صالح تعال، يلا دش الغرفة، وانت بعد دشي يلا بسرعة. ريحة حكوك. تعال يا صالح. ها السلام عليكم. هلا والله، هلا شلونك؟ شيك سيدي محبوس انت حال حاله. حريمي هذول يخلوا الواحد في عقل. الله يهداك يا اخوي يا صالح. اسمع يا ابراهيم، دمروني ترى. اسمعني عدل، انا توني جاي الحين من بندور. يقول الريال ترى اخرتوني وايد، وشوفوا شغلكم، اذا ما تخلصوني ترى هون. يا صالح لازم نخلص مع الوالد. شو نخلص مع الوالد؟ بنروح الوالد شايش علينا وعلى الاغراض اللي دخلناها الفريج عليك. وهالصيحه اللي صارت. يبا الحل عندي. شنو؟ ماكو الا سويله، نروح له، هو الوحيد اللي يقدر يحاكيه ويقنعه. دخت ماني قادر حبيبي، ماني بس دوختوني يا عمامي، دوختوني. اسمعنا. ايه زين، من كثر ما حكيتوا دخت، ابي اشرب ماي، بشرب ماي. اشرب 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 على راحتك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله عليك. زين خليني اشرب ماي، لا تطالعوني لا تطالعوني. اشرب. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا لا تطالع. هني هني. عمك الله، لا اله الا الله، اللهم لك الحمد والشكر. ايش فيكم علي؟ ايش فيكم لاحقيني من سكة لسكه؟ عمامي، عمي ابراهيم، عمي صالح، ايش فيكم تخزوني؟ ايش تبون مني؟ معجبين ترى، خوش ولد انت، طيب حبوب. شنو اول مرة تشوفوني؟ ونعرف انك تحب عمامك انت. يحبكم عمامي، بس ايش فيكم علي اليوم؟ انت اصحى مني ومن صالح. ما شاء الله كلك احساس عمي. شنو هذا؟ تليفون، موبايل. موبايل. موبايل حق منو؟ حقك بنكك. حقي بنكي موبايل؟ ايه عمي اعطيتني موبايل حقي؟ إيه؟ مشكور. تستاهل. مشكور عمي. شوف هذا لا بغيت تتصل طق الرقم وبعدين دوس هذا send. زين؟ خضرة. اي اي خضرة. وبعدين يصور. يطق عكس. اي يطق عكس. دوس الدقمه هذه. هذه. وبعد هذه. وبعدين يطق عكس. خليه يجرب، خليه يجرب. جرب. خليه يشوف. دوس وجهي. ها. ما طلع. لا. كان بس يبها طلعت. صورني. لازم اخر بعيد، خل اصور الفريج بيت عمي ابو مريم. يلا صور. بيت عمي ابو مريم من هناك صوب. طلع طلع عكس go الفريج go go مني من الموبايل حقي مالي طلع. اذا رحت المجمع دز بلوتوث. ايه خل اصور السراير. لا لا دياي ابى اصور الصخاله. دياي. طلع بعد الصورة وهي قاعد فاتحة نحاتها كذا. فلاح طلعت. الله موبايل. ابى. بطرش ريحت كلها بلوتوث. مسجات. مسجات اي. والله عجيب غريب جديد كأنه توه صانعينه. اي موديل السنة. إيه ما شاء الله حقي مقي. اي مقي. حلو خل اشيك حق نفسي عكس. كاكا بين راسي. إيه، دماغك؟ هذا انا. دماغك اكبر من الصورة. كا بين بس يبين. يبين ها؟ عمي انت سعيدتك ما طلعت. هاك هذا بعد. الله شنو هذه؟ مسجله مسجله مسجله. مسجله تسمع فيها غناوي. لا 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 احنا ما نسمع غناوي. اغاني نمونيه ايش فيك؟ ليمونيه؟ اغاني شبابية. لا يدي نسمع الاغاني يكسرها بالقاع، شو كنت؟ يدك ما يسمع ايش فيك؟ شلون ما يسمع؟ شلون شغلها عيل؟ هذا فيه headphone. يعني شنو؟ headphone يعني هذول تحطهم بذونك. تبي تكهربني؟ لا ما تتكهرب لا تخاف. الحين هذه العودة تطلع من هذه؟ اي حطهم بذونك. ها ماكو شيء عمي. الحين تسمع ايش فيك انت الله يهداك؟ تسمع شيء الحين؟ لا. تبي تسمع؟ يلا. هي كانت تشتغل الطقاقات تريد طق عندي يطمنوني. شغل عدل شغل عدل خوش مسجله. بس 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 بالعدال بالعدال تفضحنا قدام يدك. لا انا بالعدال قاعد احكي شيكم. فضحتنا. شلون من ال wire؟ اي من ال wire. كذي وين تشغل هي؟ هذه اللي تشغل. اي هذه. قاعد اشتغل شغل عدل. خلا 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 نسمع. كذي يدك يسمع ايش فيك؟ طفها بس. ما شاء الله شغل عدل شغل عدل. اسمعها بهذا عشان ما حد يسمع. ما شاء الله موبايل ومسجله. شنو عيد ميلادي اليوم وانا ما ادري؟ لا يكون توني مولود. اليوم عيد ميلادك انت. لا مو اليوم. لا اليوم عندنا احنا اليوم عيد ميلادك وربحت معانا والخير جايك وبقبال ان شاء الله. شو ربحت وياكم؟ لا يكون انتم عدل نفسكم امسح واربح. ليش ايش دراك؟ امسح واربح. إيه فعلا امسح واربح. شنو شو ربحت وياكم انتم؟ سويلح ما ودك بمكيف يبرد على قلبك؟ مكيف؟ إيه. كنديشه. إيه. الله كنديشه يطقني البراد بالكنديشه. كنديشه واقعد بالكنديشه يحوشني هوا الشمال وانسدح كذي على الكنديشه. الله كنديشه الحق يا وليه. سويلح عمي طالعني زين. ما ودك وانا عمك ببنكه تفتر فوق راسي. بنكه؟ يا سلام خاطري بالبنكه من زمان. اشغلها القايله واقعد اطالع فوق اطالع فوق لما اعيد كم لفه ادوخ وانام. انا من الرطوبة يا عمي ابراهيم لصقت بالحصير. ذاك اليوم رفعت دشداشتي ولا الحصير طابع علي. انا اقول له مكيف وانت تقول له اسكت شوي. ودي بكنديشه يحوشني هوا الشمال بارد بالقلب يسرسح على قلبك. شنو؟ دياي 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 سويلح. زين سويلح ما ودك بعد بثلاجه؟ ثلاجة 22 قدم. ثلاجة؟ ثلاجة عودة. اسكت لا يسمعك يدي ما يرضى بالثلاجة. ثلاجة لك بروحك. حقي مكي. تبطل الباب كذي تطالع ولا light. فيها light؟ light تشب. ترك؟ اي على الكاكاو والبرد. كوكاو. إيه. بتجيب لي كوكاو؟ وبرد بعد. الله. إيه تاكل برد كذي. الله الله حلو كوكاو. كاكاو. عمي والله صدق ربحت. ايه كوكاو بتجيبون لي؟ الله. اقول سويلح. هلا عمي. ما ودك تسوق سيارة؟ سيارة؟ كشخة. كشخة. كبيرة. الله. باب واحد. الله. كشف. يا سلام. شو رايك؟ كشف يطقني الهواء وانا شو اسمه؟ خل ادوس حمي زوري فيها عشان لا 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 تدوس. مو زين؟ تصورك الكاميرا. اي عاد انا راسي عود يبين. إيه؟ لا مو زين السرعة. لا يمكن واحد يتوفى لا قدر الله. اي طبعا يحط نفسه بالتهلكه. اي تدعم الشبه يدفعونك 1000 بعدين. مو الفلوس بس الواحد عمره لا راح مو زين. إيه طبعا. لا لا امشي فيها شوي شوي من المجمع. ادور ادور ادور. موتر صويلح، موتر صويلح يلق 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 يلق. لا وبعد جسمك ما تبي جسمك يصير معضل. شلون؟ جسمك نجيب لك اكل بالقواطي. شنو انا؟ كلب. لا، هذا بروتين عشان يقوي جسمك. اصير جسمي غير؟ إي، جسمك يصير كذي معضل يابس. صويلح. ليش؟ يا صويلح. قوي تصير. تلعب رياضة، بطنك هذا يلصق بظهرك. اي، جيبوا لي حديد. اي حديد، تشيل حديد. بس اذا شلت حديد وانتفخت عمي. إيه. ويت صار صدري هالوسع كذي، ويت اكل موش ويدي شلون اكل اصير كني قبقب. الله على ابليس. بعدين اذا صار شي بالبليه، شي صدري بليه من تحت هالكبر، من فوق هالكبر، من تحت هالكبر، من فوق البس فنايل ريايل، من تحت سليب ياهل. زين وين احط الحديد هذا؟ وين احطه؟ إيه؟ حطه بالبيت. بيتنا هني يطيح علينا اذا حديد، وين في هذا لا البيت؟ يبا، مو هني، بيت جديد. بتجيبوا لي بيت جديد؟ احسن من البيت هذا، تبطل عينك الصبح ولا سباق برعصيه. ايش تبي فيه؟ البيت هذا فيه سرداب. إيه. وفيه حمام سباحة. الله، ماكو هوا كوس هوا وقصة يدش بحلقي. لا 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 لا. ولا دول كافخني ولا وار مصوم. تكييف مركزي وانت مرتاح، وبعدين نجيب لك تلفزيون 60 بوصه تشوف فيه جميع المحطات. شنو محطات المواصلات؟ لا يبا، مو القنوات الفضائية. ايه شلون يعني؟ يا تشوف فيه افلام، مسلسلات، كل شيء. والله لا، لا انا ودي اشوف باباي. بتشوف باباي وبتشوف زعتور بعد. الله الله، شغل عدل متى شلون؟ سبيستون، تحط سبيستون. يا سلام، باباي وكوكاو وموبايل أي شيء. سيارة، سيارة، وجسمي بيتغير. هسه جسمي تغير. طبعا، اي شيء تبين يبلك. انتوا سالفتكم شنو؟ علي انا الحكي هذا علي انا. ها. بين لك كذي وبنحط لك كذي، شو هالسوالف هذه يا عمامي؟ علي انا لا يكون طالعين لي من خاتم وانا ما ادري، لا يكون طايحين على مغارة علي بابا بنص الفريج وانا ما ادري. اكثر من مغارة علي بابا، علي بابا قصة، احنا صدق. يا صويلح وانا عمك، بالفلوس يصير كل شيء. إيه، البعيد يصير قريب واللي ما يستوي يستوي. بس اللي انا اعرفه من يدي انكم حفاي لا ومطلوبين، اذا تبون سلف اخذوا اغراضكم وخل نخلص. حفاي قبل، لكن الحين انت والجخ عندك مسجله وموبايل، اذا انت والجخ. وبعدين بندردور بيعطينا 40 مليون، تعرف تعدهم ولا اعلمك شلون تعدهم؟ 40 مليون وايد. ها؟ يا صويلح، احنا كل نبي منك انك تصف معانا. اصف معاكم؟ اي، وتقنع يدك انه يشيل هالفريج يودي مكان ثاني. عمي فريج شي يشيله يودي مكان ثاني؟ بروي؟ لا يبا، مو بروي، الشركة اليابانية متعهدة انها تشيل الفريج بالسكان اللي فيه، بالناس اللي فيه، وتوديه مكان ثاني. وبعدين بن دردور يعطينا 40 مليون دينار فقط لا غير. حس فينا، الاحساس نعمة. يا الله عفوك الله يا رب البيت يا كريم. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن. خوش يمعة، عساها دوم إن شاء الله. إن شاء الله دوم. عمي صالح، ممكن انت تصفط هالصوب؟ لا انا مرتاحني. لا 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 حبيبي، تعال هالصوب، تعال. انت العود خليك يم يدي، اصفط هني. إيه. عمي ابراهيم. هلا. انت اللي بالوسط، ممكن انت تصفط هالصوب؟ إيه، ليش عاد؟ ليش عاد؟ إيه؟ انتم مو قلتوا اذا يا يدي كلنا خلينا نصف صف واحد ضده؟ افا افا، احنا قلنا هالحكي. لا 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 لا، قص عليك، احنا قلنا احنا معاك طال عمرك، معاك. بلى، حتى بغى يعطيني موبايل، قلت اهبه، انا اخذ موبايل اهبه، ما خذيت منه. وعم ابراهيم بغى يعطيني headphone مسجله، قلت اهبه، انا اخذ هذا اهبه. كفو والله تختم هالبيت. يلا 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 يا ابراهيم، سويت لك خوش عشاء. ما ابي اتعشى. ليش؟ ما انا مشتهي. مسويت لك قبوط ويريش. يلا يا ابراهيم مد ايدك. عشاء دسم تال الليل ما اكلها. انزين مذهبت لك بالمطبخ حليب وبقسم، ايش رايك؟ لا عشاء خفيف ما ابي. ايش دعوه؟ ليش انا اللي ما تاكل من ايديني؟ بس ماني ماكل، بنام خفيف. هلكتوني اكل، حسوا فيني، الاحساس نعمه. العيال ياكلون كافي. Ibrahim, آه. I prepare seafood shorba for you. I don't want seafood ولا في ال food. انا بنام، شوفي خلاص ابي انام، ابي انام. نوم العوافي. بشوف يا ابراهيم كان بتنام ولا بتتعشى هالمعبوس. نوي نوي، وين راحوا ذيلا؟ لا يا ريت موجود. نوي نوي، الو الو، ها الفار، لا شنو الفار دشش الداخل؟ لا شلونه؟ ايه شنو؟ جاي ابوه؟ انا ايش قايل لك يا ابن نقدي؟ ما قلت لك خليه يجي بروحه؟ شلون تخلي الابو يجي وياه؟ لا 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 تلغي المهمة. اسمعني اسمعني زين وفتح عيونك عدل. شفتوا فريد صويلح جاي انت ولا رايح؟ شفتوا فريد صويلح جاي انت ولا رايح؟ صويلح سمعوني كورال. سلم فريج صويلح سلم.